كل ما كرهتي الماضي ديالك كل ما كان المستقبل ديالك في حاله. المشكل ماشي انه عندك ماضي، المشكل هو ان اغلب الناس ما عارفينش علاش كاين هذا الماضي. كاينين اللي كيحسبوه مجرد زمان من الازمنة، او انه محطة ذكرى داز منها وتسالات، او انه واحد الفلاش باك بالنسبة ليلو، او انه محطة قوة بالنسبة ليلك كل ما فشلتي كتفكروا باش تزيد لقدام، او محطة مقارنة درتيها مع راسك باش كل ما تشوف راسك تقول انا غادي في تقدم، او كتقول مع راسك مهما انا عندي ماضي صعيب غادي يكون عندي prime واعر. انا بالنسبة ليا كنشوف اننا كاملين عندنا ماضي، وهذا الماضي كتختلف الدرجة ديالو من واحد لواحد على حسب التجربة، ولكن ماشي حنا كاملين عندنا prime. كاين اللي غيدوز في المتوسط and that's good. وباش نبدل لكم زاوية المنظور، اي حاجة من عند الله سبحانه وتعالى الا عندها وظيفة، حيت اي حاجة جات عن طريق التربية خلاتنا ما نعرفوش القيمة والشوفه اللي خاصنا نشوفوا بها. وعلى ذكر هذا عندنا ثلاث فروقات من الازمنة: ماضي، حاضر، ومستقبل. حاليا اي واحد الا سولتو شنو بالنسبة لك هاد الازمنة غيجاوبني بلا وعي ما علم وليس ما تعلم. donc هنا كاين واحد المعادلة ما بينهم وبيناتهم هاد الثلاثة، واللي هي سلسلة تاثير ما بينهم، وكل ما كانت positive بيناتهم كل ما مشيتي مزيان. وباش نزيد نوضح لك يا استاذي ويا استاذتي على مدى تشبتهم هاد الازمنة، تخيل معايا جالس معانا هكا، جالسين كاملين، انت في الحاضر، حاضريا بعقلك اللاواعي وباللاواعي ديالك عقليا راك في الحاضر. فواحد اللحظة من الزمن غت imaginer هاد العملية ديال ال imagination غادي تخليك imaginer يا اما ال futur يا اما الماضي، ولكن حنا خليونا في الماضي باش نعطيو ال impact ديالو. فانت غت imaginer الماضي ديالك، فالماضي ديالك مي غت imaginer ديك ال feelings اللي غادي تحس في واحد اللقيطه ولا في واحد الوقيته اللي شفتي فيها واحد الذكرى ديالك في واحد الوقت، نقولوا مثلا هي خايبة ديك الذكرى هذه خلاتك انت شوية ماشي هو هذاك، ديك ال feeling اللي غتولي تحس به حيت وليتي تذكرتي وشفتي ديك ال imagination اللي حتى شي واحد ما يقدر يشوفها من غيرك، وحتى شي واحد ما يقدر يحس بها من غيرك بنفس الاحساس الا اللي داز لنا bien sûr. هذاك الجزء من الماضي اللي انت تفكرتيه هذاك جزء من الماضي كامل، فداك الجزء من الماضي خلى واحد الطبع بواحد الشعور معين عنده bien sûr impact على ال futur. فنعطيك مثال، انت مثلا درتي كسيده الله يحفظ في واحد le temps من الزمن ولا هذاك في الماضي، دابا انت في الحاضر غادي يولي عندك خوف من ال futur، ولا غادي يولي عندك خوف من الطوموبيلات، ها هو impact على ال futur. انت مثلا ما قريتيش، خرجتي من القراية بسبب الاساتذة ما كانوش كيعرفوا يتعاملوا مع التلميذ، ولا عندك مثلا رهاب من داك الشيء هذا، ها هو عنده impact على ال futur ديالك، حيت feelings bien sûr، حيت شعور bien sûr. انت مثلا تزوجتي ما مشاش داك الشيء كيف ما كنتي كتظن، ها ولا عندك واحد التردد في الزواج، ها ولا عندك impact على ال futur. بديتي شي projet كان عندك الامل الوحيد فيه بداك الفلوس، كانت هي الامل الوحيد باش تزيد لقدام، خسر داك ال projet، ها هو ولا عندك قلق من انك تفتح projet اخر، ها هو impact على ال futur. donc ان ال passé ديالك بما يحمله من شعور عنده impact ولا عنده تاثير على ال futur ديالك، بغض النظر اي sujet كان بغا يكون، اي sujet، قرايه، خدمة، زواج، شعور، ما عرف شنو هو، مهم شنو ما كان غتحطو في حياتك غديروا الاسقاط غيخرج لك بنتيجة soit négative soit positive. mais الا كانت positive راه مزيانه، حنا كنخليوها على ال négatif حيت la plupart كيكون عنده impact من ال futur à travers داكشي اللي داز منه في واحد الحقبة من الزمن. وبركة من ديك الهضرة ديال اللي فات مات ولا شي حاجة بحال هكا، من هاد الخزعبيلات الخرافات هادو، حيت اصلا هاد الخرافات انت منين جبتيها؟ من عند باك ولا من عند امك ولا من عند بجوج؟ هما براسهم منين جابوها؟ من واحد القرن في واحد الوقيته تشبعوا بهم. وكاين بزاف ديال الامثلة، المهم خير مثال هذا حيت هذا هو ال sujet ديالنا، تشبعوا بهم من الهضرة ما عارفينش. الا سولتي تا باك منين ما عارفش حتى la source ديالها، هي كيقولوها ماشي غير هكا كيهضروا صافي، اللي فات مات حكا what the fuck. donc هاد ال système هذا باش خدامين الناس والرؤية ديالهم للحوايج اللي normalement ما كيشوفوهاش كيف ما خاصها تشاف، حيت جات فطرية هكاك، حيت ما عارفينش بالقيمة ديالها، حيت كون قلبوا عليها غادي يعرفوا بالقيمة ديالها، او لا حاولوا مجرد انهم يغيروا النظرة ديالهم من نظره اخرى او من زاوية اخرى. donc je pense يعرفوا المقدار ديال ديك الحاجة اللي كيهضروا بها ولا كيقولوها. وكاينه واحد المعادلة هنايا اللي هي there is no past without future and there is no future without past، ولكن معظم الناس ما عارفينش هاد المعادلة، وما هما ما عارفينش هاد المعادلة ما غاديش يعرفوا حقيقة الوظيفة اللي جابها الماضي والمستقبل. اما الحاضر فهو نتاج افعالك، وكل ما كرهتي الماضي ديالك كل ما المستقبل كان مطابقا له. والحل هو انك دير يدك في يد الماضي ديالك كتعبير مجازي، بمعنى انك تواجهه او لا تواجه الجزء المتضرر من النظام ديال حياتك وتصلحه. You have to face what you fear. ومن بعد غادي دير داكشي اللي طالما كان هو العائق الاكبر بلا ما تحس وبلا ما ت analyser انه كان vraiment العائق الاكبر. وإلا vraiment درتي هذا الحل وواجهتي داكشي اللي كتخاف وصلتي لهذا الحد، فغادي يكون عندك المفتاح ديال ال prime ديالك حتى هو، وحتى هذا المفتاح غادي يكون clean as much as you're feeling about your past. بمعنى العربية أنه غادي يكون clean يعني نظيف قد درجة الشعور ديالك تجاه الماضي ديالك. And think about it.